يا الله، اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. بدأت الأشجار بالثمار إن شاء الله. هاي هسه حاليا شجرة الزيتون، راح يبدي الأشجار يطلع القداح. هاي الورد مالته ما أعرف شو يسموه. ساعدنا شجرة الزيتون ما شاء الله، الحمل مبين خير من الله. طبعا راح اصور لكم اياها بعد يعني عدة ايام ورا ما تصير هاي ورد يعني وتصير زيتون ثمر. وهذا ايضا ورد الجوري، هاي عندنا هنا مشمشة صغيرة، هذا ايضا ورد الجوري. شوفوا جماله، صلوات على محمد وآل محمد. وهذا الياس بدأ بالدفع حاليا. هاي عندنا الرمان، الليمون، وهاي عندنا العنب. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. هاي شجرة البرتقال، صلوات على محمد وآل محمد، خير وخير. هنا أيضا شجرة الرمان، طبعا كل تعدي بالحديقة. هاي بدت تحمل إن شاء الله، أصور لكم إياها بعد فترة. هاي عندي شجرة التين، لكن مضروبة للأسف، دا أعالجها إن شاء الله، أريد نعالجها. هاي ورد جوري سويت من يمه أقلام، ورا ما قلمتها ذيك قبل شوية اللي صورتها لكم، سويت من يمها سنادين حتى أحول من يمها، لأن ذيك جوري أصلي، عطر مالته كلش طيب. إن شاء الله كم يوم أنزل لكم ورا ما يكمل هذا الثمر، أو قبل ما يكمل هم أصوره وأنزل لكم إياه فيديو. اعطونا لايك وصلوا على محمد وآل محمد.